السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقه جديده من سلسله ملح وحلو. في هذه الحلقه هذه غادي نقدم لكم طاكوس منزلي بالعجينه ديال الخبز ديالو بكل شيء له كيجي رائع. تابعوا معايا مراحل التحضير. بالنسبه للخبيز ديال الطاكوس غادي نحتاج 250 غرام ديال الفينو، 250 غرام ديال الدقيق ابيض الفرص، 20 غرام ديال الخميره راني زدتها، وحط شويه ديال الملحه، وعندي 300 غرام ديال الماء. لما يكون شويه دافي. هاد العجينه 3 ديال الدقائق. ها هي العجينه وجدات، ما كتكونش خفيفه بزاف. شويه ديال الفرص، غير شويه في الاول. نطلق العجينه هكذا بالطول. غادي ندير كل كويره فيها 100 غرام، نحاول ندير 100 غرام في الكويره. كل كويره غادي نكورها مزيان بحال هكذا. ندير لها شويه د الفرصه باش ما تلصقش، ونديرها فوق منديل. صافي غادي نغطيهم مزيان باش ما يدخلهمش الهواء، وغادي نخليهم يرتاحوا واحد ربع ساعه. من بعد ما الخبز شويه كيترخف ندير له شويه د الفرص باش يعاونني ما يتلصقش، وتنطلقو بحال هكا. خصو يتطلق رقيق. خصنا نصبروا معاه تنطلقوه رقيق. صافي مباشره غادي نهزها ونحطها في المقله. المقله خصها تكون سخونه. المقله كتكون سخونه. ما خصناش تحمر، خصها مجرد انها تشد راسها شي شويه. مباشره بعد ما نزولوها من المقله نديروها في النيدل باش ترجع ليها السخونيه ديالها وما تقصاحش، باش تبقى لنا طريه بحال هكا. غادي نصوتي شويه ديال الخضره باش نديرها في هذا اللي ما عندوش ترموميكس، راه اوتوماتيكمون غادي يصوتيها في المقيله مع زويته. انا باغيه غير نوريكم كيفاش تصوتيوها بالنسبه للناس اللي عندهم ترموميكس. هنايا غادي نكليكي على هاد لا لوب وغنكتب فيغ صوتي. rechercher faire sauter 200 g de poivron, le faire sauter un mélange de légumes. On dit mélange de légumes
commencer à cuisiner 15 غرام دويل، اما زيت عاديه اما بلديه. suivant 200 غرام دو بوافرون. انا قطعتهم كلهم هكذا مدورين صافي. suivant انسيري لو كوفركل. دائما فيغ صوتي ما يمكنناش نديروها الا دخلنا من كوكيدو، الا كانت اوتوماتيك لا شالور كتوصل حتى ل 160 دوغري 160 درجه. هنايا ضروري خصنا نزولو الكوفر الكوبلي ونديرو هذا لونتي بروجيكسيون. تيرميني. هنا كيعطينا الفونكسيون ديال ان باش نشحرو خصنا 160 درجه، يعني حراره مرتفعه 8 ديال الدقائق وندور هذه صافي. كيف كتلاحظوا بان لي كوتو نوبه كيتحركوا باش داكشي اللي الفوق تيهبط للتحت، بحال اللي هازين شي سباتول وكنحركوا في المقله. واحد الريحه ديال الفلفله طالعه عجيبه، والصوت كأنه ديال المقله تماما. غادي ندير دابا غادي نزيد 10 ديال الغرام ديال الزيت عاوتاني. سويفون ونضيف 100 غرام ديال البصله. سويفون انسيري لو كوفركل سون لو غوبلي دوزور. غادي نحرك هنايا شي شويه باش تهبط لي الخضره اللي مازال ما تشحراتش، وندير شي بروجيكسيون. تيرميني عاود 7 مينوت فيغ صوتي. صافي الوصفه هنايا كتسالي. هذه هي الخضيره، ها هي صوتي، كتجي فيها واحد الريحه زوينه بزاف وصوتي بواحد الدقه، كتجي لا محروقه لا والو. هنا في هذه المرحله هذه عاد نزيدوها شويه ديال الابزار، نزيدها شويه ديال الملحه، وتقدروا تزيدوا واحد 5 ديال الدقائق الا جاتكم مازال تزيد بغيتيوها تزيد طيب بالشهوه ديالكم. دابا غادي نعمر الطاكوس ديالي. هادو هما الخبيزات، شوفوهم كيفاش دايرين، ما كيتقطعوا ما والو، النتيجه ديالهم رائعه، ساهلين بزاف، احسن من اننا نشريوهم. غادي نبدا نعمر الطاكوس. غادي ندير شويه ديال لاصوص الجيريان. لاصوص الجيريان راها معروفه، غير مايونيز، شويه مطيشه الحك، شويه ديال فلفله حمراء وفلفله حاره وشويه ديال البصله مقطعه، هادشي اللي كاين. غادي ناخذ هنا الفرماج شيدر ديال الطوست، وغادي عندي هنا شويه ديال الدجاج صوتي، شويه ديال الكفته صوتي، شويه ديال جامبون فومي. هذا الا بغيتيوه ميكست، الا بغيتيوه عادي كل واحد كيدير على حسب الذوق ديالو. ندير هنا شويه ديال داك الخضره صوتي، بصله وفلفله، وشويه ديال البطاطا.
نديروها في الآلة ديال البانيني. النتيجة النهائية هي هذه طاكوس روعة. الأحسن حاجة هو هذا الخبز، أما الحشوارات تبقى اختيارية، تقدروا تزيدوا أنواع ديال الفرماج ولا ديروهم بالطون ولا ديروهم أي حاجة هكذا دايرة. نتمنى النتيجة النهائية تكون عجبتكم وبالصحة وراحة.